السلام عليكم المتتبعين ديالي، اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم تشاهدوا الفيديو ديال اليوم. فيديو جبتو خصكم تفرجوا فيه من الاول حتى الاخر. وصفه ديال زعلوكه ان شاء الله غادي نديروها. راكم عارفين زعلوك تبارك الله، دابا الدنجال راه موجود ما شاء الله. هانتوما تبارك الله على الدنجال غزال وطري، باقي هاد العود هذا ديالو خضر، تيعجبني هكا فاش يكون العود ديالو خضر. هانتوما كتشوفوا نديرو ان شاء الله شي وكله ان شاء الله بالدنجال زوينه، وحتى الدنجال راه مفيد. واش غنقول لكم اخواتاتي ويا بنياتي، يعني بركة من التفاهات، نتفرجوا في شي حاجة اللي هي زوينة واللي هي نستافدوا منها، بحال بناتنا يتعلموا مثلا الشلايض، يتعلموا طياب، يتعلموا. ما بركة علينا من قال لي قلت لك والشوهه والصداع. هاك ولدي. صورتي وليدي. صورتك؟ ها هما ما عندي كندير نقطع التصوير. أنا دوز. داخل علاش؟ لا دخل دبر راسك. صباطة. دخلنا في وسط الزربيه ما عنديش. وقيه جديدة الحساب. جديدة وسير دير لي كي خوك اللي كيلحسها، قال لك كيقول لها انت الوالدة ها وبالعاني تيدير بحال الحسها هو تيقول لها زعما ما فيها والو. الله يسر لك اولدي. كما قلت لكم غادي ان شاء الله نديرو زعلوك اللي زعلوك تيجي زوين، وقلت لكم كما قلت لكم مطري، وغادي نديرو ان شاء الله بسم الله. غادي نديرو هنا بمطيشه، انا كيعجبني الصراحة راه كاين بلا مطيشه تيجي واعر، ولكن الدراري ما تيبغيوه لياش بلا مطيشه، تيقول لك ديري لنا فيه مطيشه، راه ما كيعجبناش هكاك بلا مطيشه. المهم غادي نديرو ان شاء الله بمطيشه، ولكن كما قلت لكم الا بغيتو ديروه غير بلاش راه تيجي واعر مع الحمض المصيل ومع العطريه ديالو راه تيجي واعر. مطيشه هي هذه اللي راني مقطعاها، واحد جوج ديال القوقات كبار ها هما مقطعين، غادي نطيبهم على نار مهيله ونبقى تنديرهم حتى كيتدو ديك مطيشه، ما كتبقاش، كتبقى غير يعني غير مطيشه صاينه زعما رطبه. وغادي ان شاء الله نقلي نشوي الدنجال نقليه حيت الدراري كيبغيو مقلي بزاف. غادي ان شاء الله نشوي الدنجال فوق البوطه، لحقاش فاش كيجي مشوي فوق من البوطه تيجي واعر. حسي ما نديروه في الماء، حيت كيندار في الماء سبحان الله يتسلق ولا كيتفور ولا ما تيجيش، كيجي هكا مشوي تيجي عاطي ديك النكهة، الريحة ديال الحريق ديال الدنجال تيجي لذيذ. عندنا العطريه ديالو، عندي الهريسه اللي هي هذه، هانتوما الهريسه واحد شوية ديال واحد نص معلقه ديال الهريسه، راه الحار راه ما مزيانش بزاف. وعندي حامضه اللي حتى يطيب الدنجال ان شاء الله عاد نعصرها عليه وغلا واحد جوج غليات وغادي نطفي عليه. عندي الثومه ها هي، عندي نص حامضه مصيله، نص حامضه، عندي القزبور المعدنوس ما كنديروش فيه، كندير غير القزبور. وعندي معلقه كبيرة ديال التحميره، ومعلقة صغيرة ديال الكمون، واحد شوية ديال السودانية، وشوية ديال الملحة، حيت راكم عارفين راه la tension عندي، الله يشافينا ويشافي جميع المسلمين. La tension خصني ما غاديش مع انا اللي كنبغي الدنجال حتى انتي ما تياكلوهليش بزاف، تياكلوا ليا غير شي كياكل الدنجال وشي ما تيبغيش الصراحة. كاين اللي كيبغيه مقلي، كاين اللي الدراري كيلمقوا تيذوقوا. ايوا المهم منين تنديرو هكايا بالحامض وكنكثروا له العطريه داكشي كيجي زوين، ولا كياكل فيه شوية. ايوا كما قلت لكم الدنجال هو كيتشوى، مطيشه هي مقطعاها، غادي ان شاء الله حتى هي نشعل عليها البوطه. درت البريكه ها هي، ولفه كندير البريكه هنايا قدام داكشي باش حليت. غادي نطيب مطيشه، غادي نقص ليها باش تطيب على خاطرها. مطيشه كما قلت لكم راه فاش تنديرو بلا مطيشه تيجي واعر، وكنكثروا الحامض المصيل تيجي والله ما تشبعي منه ان شاء الله حتى تبقى كتهبط. مطيشه غنقابلها ما غاديش نديرها، وغادي ندير لها. هي بلي واخا نهز حاجة من الشبكة خصني نشللها، ما عرفت علاش. وغادي نبقى تابعاها بحال هكايا كنحركها حتى تهبط ليا مطيشه ويطيب ليا ديك الساعات، يتشوى ليا الدنجال، وغادي نقشرو ونقادو وغادي نوريه لكم كيف جا. والعطريه كما قلت لكم هي هذه، ما خبعتهاش عليكم. غادي نحيد هذا اللوب ديال الحامض المصيل، وحتى القشرة ديالها غادي نزيدها فوق منه. غير غادي نحيد اللوب هو اللي غادي ندير، نحيد دوك العظيمات اللي فيه. وغادي ان شاء الله نعاود ندير معكم واحد الوصفة اللي عنده ال tension. والله البنات الا راه واحد الوصفة زوينة وزوينه بزاف، كنديرها اللي هي بالقرعة الحمراء، راه باقي ما حطيتهاش معكم في القناة. كتهبط بالضغط، ما كيبقاش الضغط طالع، وكنديرها القرعة الحمراء مع الثومه، يعني مزيانه حتى هي. غادي نوريكم كيف تبقاو ديروها وتبقاو ديروها، واللي عنده ال tension طالع يعبر ويدير هذيك الوصفة ويشوف، راها مزيانه. انا جربتها الصراحة وبقى تيتقاد ليا ال tension. والله يشافي الجميع، وخليكم معايا ان شاء الله حتى باش ما يطولش عليكم الفيديو، حتى نشوي الدنجال. مطيشه ها هي كتهبط، غادي ندير لها التوابل ديالها اللي هي هذه العطريه، القزبر والثومه والحامض. خلاص تتقرب الطيب، ونعاود نزيدها واحد الرشيشه ديال الحامض. ايوا خليكم معايا ما تمشيو فين، وتبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر، الله يسهل عليكم، وديروا اللايكات الله يحفظكم، وبارطاجيو لنا الفيديوهات الله يسهل عليكم. البنات رجعت لكم بعد ما حرقت الدنجال ديالي، هانتوما شويتو شوفوا كي جا. ولكن راه في الاول راني ما قلت لكمش راني كنت غاسله الدنجال ومسحاه عاد رديتو، كنا تغسلوه من ديك الوسخ ديالو، من ديك الغبرة، من داك هذا، يتغسل مزيان ويتمسح، باش فاش كتشويوه ما كتغسلوش، غير كدوزو يديكم في الماء وكتحيدوا ديك الا بقات فيه شي حاجة كحلة راه وكيتنقى، حيت هو راه كيتشوى مزيان راه كيدير. وكدوزو غير يديكم هكاياك بشوية د الماء، ما كتغسلوش باش ما كيطيش داك المفعول ديال الحريق، باش كتشمو ديك النسيمه ديك النسمه ديال الحريق باش تحرق. مطيشه ديالي ها هي هبطات كما شفتوا معايا، غادي نعاود نشعل عليها ونرمي التوابل ديالي، نرمي العطريه، وندير الثومه كما شفتوها كما قلت لكم في الاول، ندير الحامض المصيل يطيب مع مطيشه، وندير قزبر. قزبر راه غير القزبر بوحدو ماشي المعدنوس، راكم شفتوا فاش تيخرج من الثلاجة خلاص راه تيبان شوية داير، راكم عارفين كلشي. دابا خصنا نعلبوه، الا ما علبناش ما كان السويقه باش يخرج لها الواحد كل نهار راه ما تنخرجوش. والزيت ما قلتها لكمش في الاول راني حاطاها خلاص راها باينة. كندير الزيت الرومية كنطيبها مع المطيشه والتوابل ديالها، وكنعاود نزيد الزيت الرومية وشوية زيت البلدية حتى كندير الدنجال. فاش كيقرب نطفي عليه عاد كندير الزيت البلدية. غادي ندير واحد شوية ديال الهريسه، ما نديرش بزاف حيت راني درت العطريه ودرت حيت راني دايرة هذه سميتها الحارة السودانية، ما غاديش ندير لها الحارة بزاف، راكم عارفين هذا الشيء راه حار، غندير غير شوية. ندير شوية ديال الزيت الرومية، غادي نزيد شوية ديال البلدية حيت راه الدنجال راه تيبغي الزيت. هانتوما كما شفتوا معايا غادي يطيبوا هاد التوابل ديالي مع مطيشه، حيت خليت مطيشه حتى هبطات عاد لها التوابل. ودابا غادي نقرد معكم الزعلوك ديالي راه طايب تبارك الله، هانتوما كتشوفوه. غادي نحيد هذا الراس ديالو. هانتوما راه زعلوك غير تحرق، ها هو طاب. هذاك اللي كنكون دايراه بلا مطيشه تنكون غير خليه طويل، ما كيجيش هكا مقرب. وهذا اللي مع مطيشه قطعته واش كيجي مع مطيشه مقاد. هانتوما كما شفتوا داكشي باش قلت لكم كملوا الفيديو من الاول حتى الاخر. الله يحفظكم والله يسهل عليكم. والبنيتات يتعلموا الشغل ديال الدار ما كاينش بحالو، وراك علينا من داك الشرا ديال الزنقة. والحمد العادي ها هو مازال هنايا حتى نرمي الدنجال، وغادي عاد نرمي عليه الحامض والزيت ويغلى غير واحد جوج ديال الغليات وغادي نطفي عليه. خليكم معايا ما تمشيو فين باش ما نجيكوش الفيديو طويل، وشكرا لكم بزاف. خليكم معايا. كما قلت لكم مطيشه والتوابل والثومه وداكشي ها هي طابت. هانتوما شوفوا كي جات. هانتوما غادي نرمي زعلوك ديالي اللي حرقته وبردته طريفات رقاق، وما غاديش نبقى تنحرك فيه، غادي غير نقلبو غير بشوية باش ما يجيش مملص. غادي نطيبو هكا في البوطه حتى يطيب ويسالي. كما قلت لكم فاش يقرب يطيب بعدا غادي نرمي الزيت، شوية ديال الزيت بلديه وهذا شوية ديال الحامض العادي، وغادي نطفي عليه وغادي نهبطو للفران. انا كنطيب الخبز وغادي نهبطو للفران وغادي ندخلو في وسط الفران كيتشحر مزيان وكيجي عاطي واحد النسمه واعرة. هادي واحد الخطرة مشيت للقهوة، ومنين مشيت الدنجال ديالهم سبحان الله فيه واحد النسمه في الشكل، وانا بقينا كنهضروا هكايا قلت لهم عارف على هاد واحد النسمه فيه في الشكل. كما شفتوني حركته غير بشوية. هو قال لي السيد منين كيطيب الدنجال، منين كنطيبو الدنجال ونساليوه تنخشيوه في الفران باش كيعطي واحد النكهة واعرة، ومنين تنديرو كنهبطو للفران الصراحة والله الا كيجي واعر. وخليكم معايا ان شاء الله حتى الشكل النهائي وغادي نوريه لكم. بقاو معايا ما تمشيو فيه، خليكم معايا. رجعت لكم المتتبعين ديالي العزاز. زعلوكه ديالنا ها نتوما شوفوا كي جات، رانا خشيتها في الفران، عرفتي جات مدغمره ومعلكه ما نقولكوش واحد الريحة يا سلام، معاها بريريت ديال اتاي. شوفوا راه اللي داير الريجيم راه خصو ياكل بحال هكايا، وراني درتها مسوسه على حساب انا ال tension، راني ما درتش فيه الملحة بزاف حيت الحامض فيه الملحة، ودرت واحد شوية ديال الملح، الحامض مصيف فيه الملح، ما خصش الواحد ياكل الملح. راني درت واحد شوية ولكن راني ما كندير فيه الصراحة، راه غير حيت درت هاد الوصفة خصني نديرو. والخبيزه هنا عاد طيبته لحقاش طيبت الخبز وخشيت فيه الدنجال. الخبيزه نتوما تشوفوا كي جا راه سخيخين. ايوا هادشي اللي كاين. وبراد ديال اتاي هانتوما كتشوفوا مشحر، ها نتوما. واخا هاد البراد القمقوم ديالو ماشي هو هذاك، خصنا حنا نعليو يدينا بحال هكايا باش كنديروا له الرزه بحال هكا. هانتوما ها كويس ديال اتاي سخون. والفيديو حد هنا، وعاوننا باللايكات وبال partage، وان شاء الله بحول الله هاد الوكله هادي راها واعرة يا البنات ويا العيالات ويا الامهات، ديروها. راه الدنجال راه فيه واحد الفائدة زوينة اللي زوينة بزاف، ولا قومتيه ودرتي له القوام والمقادير ديالو راه تيجي واعر. ما تكثري له اختي غير الحامض والكمون وغيجيك زعلوك من داك الشيء الرفيع وشوية ديال الحر. وحد هنا سنة الفيديو، وشكرا لكم لايكات وال partage. الله يحفظكم والله يسهل عليكم ويعطيكم ما كتمناو، وشكرا لكم بزاف بزاف.